دبارة رمضان معانا تلقاو كل شيء سهل. باش نعمل مرقة الجلبانة بالعلوش مع البصل والفلفل الزينة شوية. وتو باش نستعمل طوماط سيكام. تدلل يا مدام، سيكام ديما تخمم فيك وديما تودك بالجديد، وسيكام حازت افضل منتوج 2024. كان تحب الماكلة نتاعك موزوزه تاخذ طوماط سيكام اللي فيها 4% من الفلفله، واذا كان تحب الماكلة نتاعك حارة تاخذ طوماط سيكام فيها 15% من الفلفله. انا مش ناخذ طوماط سيكام حارة فيها 15% فلفل، هذه اللي مش نستعملها. الجلبانه بالحم العلوش وفوحناها بالطماطم تاع السيكام اللي هي حارة 15% فلفل. مع سيكام تدلل مدام.